الحدث الأول حينما جاء قوله تعالى في بداية سورة النحل: أتى أمر الله فلا تستعجلوه. جاءنا أمر الله من علم الغيب نحو الكرة الأرضية مباشرة. ولماذا تقول الآية فلا تستعجلوه؟ لأنه يأتينا بسرعة الضوء. أي متحرك يتحرك بسرعة الضوء، سرعة الضوء 300 ألف كيلومتر في الثانية الواحدة. يدور الضوء حول الكرة الأرضية 7 دورات ونصف لكن في ثانية واحدة. لذلك قال فلا تستعجلوه. أي متحرك يأتينا بهذه السرعة يستحيل كشفه لا بالرادارات ولا بأي وسيلة أخرى للكشف العلمي. لذلك قال تعالى: لا تأتيكم إلا بغتة، سوف تحدث بشكل فجائي. هذه الأحداث كلها ستكون ربما بأجزاء من الثانية. لماذا؟ قال تعالى صراحة: وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. وفي سورة القمر: وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
مع هذه القذيفة يسبح ملائكة كرام. هؤلاء الملائكة حينما يصلوا قبل القذيفة، لكن بذات اليوم وليس قبل شهر أو قبل عدة أشهر. مهمة هؤلاء الملائكة هي إماتة كل من هو مؤمن على سطح الأرض، تصديقا لقوله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة وعلى ظهر الأرض مؤمن. الصورة التي أوضحت هذه الأحداث وبالدقة الفيزيائية هي سورة النازعات. نلاحظ سورة النازعات: والنازعات غرقا. لماذا قال غرقا بسكون الراء؟ الغرق هو العمل الواحد المشترك، أي أن بتلك اللحظة كل الملائكة الكرام سوف يقومون بعمل واحد، هو إماتة كل المؤمنين على سطح الأرض. أي لا يبقى هناك ملك جبال، ملك رياح، ملك يمين، ملك شمال. كل الملائكة الكرام يقومون بعمل واحد، هذا يسمى الغرق. والناشطات نشطا بسرعة وبقوة، والسابحات سبحا، سبحوا مع القذيفة، فالسابقات سبقا فسبقوها، فالمدبرات أمرا. سوف تقوم هذه القذيفة بصدم الأرض من جانبها فتعكس دوران الأرض. قال تعالى: وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
بصدم الأرض من جانبها فتعكس دوران الأرض. قال تعالى: وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة. وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.